الحمد لله الذي ملأت الأرض نورا بنوره، الحمد لله الذي أعد لعباده جنة بجواره، الحمد لله الذي خلقنا فرحمنا، الحمد لله الذي اصطفانا وشرح صدورنا لدينه. يا رب، علمت فقدرت، وخلقت فرحمت، وابتليت عبادك فعفوت، ودبرت فأحسنت. ما أعظمك، ما أكرمك، ما أرحمك. اللهم صل على من اصطفيته من خلقك وجعلته قريب وجعلته حبيب ورزقته بأفضل مكانة، محمد ابن عبد الله خير الأنبياء. اللهم إنا نسألك بإيماننا بك وبرسولك أن تجعلنا من أتباعه، نسير على خطاه ونهتدي بهديه ونتأدب بأدبه لننول شفاعته ونرزق بجواره وصحبته. اللهم إن محمدا في الجنة، ونحن لا نعلم إلى أي مكان مصيرنا، ولا نعلم إن كنت راضي أو ساخط. اللهم إنا نحاول أن نرضيك، فاغفر التقصير. أمرتنا بالتوبة فتبنا، وأمرتنا بالإحسان فأحسننا، وأمرتنا بالصلاة فأقمناها، وأمرتنا بالصيام فصمناه، وأمرتنا بالدعاء واللجوء والتوسل والتضرع. وها نحن الآن بين يديك، ننكسر أمامك ونتذلل لجلالك، وقلوبنا يملأها الرجاء في عفوك رغم الإساءة، ومغفرتك رغم التقصير، وجنتك رغم قلة الأعمال. اللهم اجعلنا من عبادك لنكون أهلا لجنتك. اللهم إنا فينا ضعفا أمام الشهوات فقوينا، وفينا نقصا في العبادات فأعنا، وفينا جهلا في المعاملات فأدبنا. اللهم اصلح قلوبنا حتى تنصلح أحوالنا. اللهم إنا نطمع فيما عندك وفي كرمك، اللهم ارزقنا بجنتك، اللهم اجعلها لنا مستقرا ومقاما. يا رب، نتمنى أن نشرب من أنهارها، ونسكن في قصورها، ونتعطر بعطرها، ونلبس من ثيابها، ونحيا فيها كراما، ونحيا فيها سعداء، ونخلد فيها ولا نموت أبدا، وترضى عنا ولا تسخط أبدا، ونزور حبيبك فيها، ونشتهي ما شئنا فيصير بين أيدينا، ونتزين بحليها، ونلبس حريرها، ونتمتع بجوارك فيها، وننسى فيها ما عنيناه، ونلقى فيها أحبابنا، ولا نبأس بعدها أبدا. يا رب، اجعلنا ممن يقال لهم سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار، واجعلنا ممن يقول فيها الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن. اللهم إنا نتشوق لريح الجنة. اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة، فاغفر يا رب. زلت الأقدام فأخطأنا، وفعلنا ما لا يرضيك، وقلنا ما يجلب سخطك، ولكننا ما فعلنا ذلك تجرؤا عليك بل جهلا، فاغفر يا رب خطأنا وعمدنا، فليس لنا غيرك. اللهم ارحم ذلنا بين يديك. يا رب، نحن في شهر المغفرة، إن لم تغفر لنا خسرنا، وإن لم تكتبنا من أهل جنتك ماذا نفعل. اللهم أبعد قلوبنا عن كل ذنب يحول بيننا وبين جنتك، واصرفنا عن صحبة تبعدنا عن صحبة نبيك، وخذ بأيادينا إليك، حبب إلينا ما تحب، وكره إلينا ما تكره، وأعصمنا من الاستكبار وكل خلق يطردنا من جنتك. اللهم لا تجعلنا من المغرورين بك والغافلين عنك، اللهم اجعلنا من المتقين الذاكرين لك كثيرا المفلحين. اللهم إنا نسألك الجنة وكل عمل يقربنا من الجنة، واصرف قلوبنا عن كل عمل وكل قول يؤدي إلى البعد عن الجنة. يا رب، يا رب، عبادك يحتاجون إليك. اللهم تجاوز عن المسيئين، واعفو عن المذنبين، وعلم الجاهلين. يا رب، عبادك
يطلبون رضاك وراغبون في عفوك. اللهم ارزقنا بعفو لا سخط بعده، وارزقنا بتوبة لا شقاء بعدها. اللهم هذا الجهد وعليك التكلان، وصلي على محمد صلاة تسعد روحنا وتبشر بها قلوبنا، إنك قد استجبت لنا. اللهم صلي عليه صلاة ترحمنا بها وتهذب بها أخلاقنا لنكون أهلا لجنتك، وبلغه منا السلام.